إذا قابلت شخص لأول مرة، أول شيء بتلاحظ عليه هو شكله الخارجي، مساحة إذنه، حجم أنفه، وش يلبس ولون جلده. هذه المظاهر عادة تكون منبع للإهانات القادمة. تتذكر عبارات السخرية والعيارات اللي تعرضت لها في طفولتك أو حتى مراهقتك؟ كلمة التنمر هي الكلمة المناسبة لوصف هذا كله. زيادة الحد في العداء تجاه الآخرين. كيف ممكن نعرف التنمر؟ في اللغة العربية تأتي كلمة نمر، فالنمر ذو المخالب يستقوي على من هم أضعف منه. وبعيدا عن تعريفه لغة واصطلاحا، وش هي أسباب التنمر؟ من أسباب التنمر الاختلاف العرقي، الاختلاف الديني، أو المظهر الخارجي. أو لفرض عضلات أو لفرض شخصيته. بعضهم بيكون عندهم إحساس بالغيرة المفرطة تجاه الآخرين، فبيعبروا عنها بالتنمر بطرق الإيذاء المختلفة. كيف ينشأ المتنمر؟ ليه ولدين طالعين من نفس البطن أحدهم متنمر والثاني سوي؟ السبب تفضيل أبوه لأخيه عليه، أو تفضيل أمه لأخيه عليه، فبالتالي تخلق نوع من الكسر في ذات الطفل، فبالتالي مع تراكمها تصير في نوع من الإيذاء، وبالتالي هو يتمرد ويتنمر على هذه القضية. الصورة الثانية، الذي أعطي أكبر من حجمه هو تلقائيا يعني يتنمر، يشوف لعبة مع البزر أبي هذه، ويصح إلا بهذه، طيب خذ هذه، لا أبي هذه. هذا نوع من بدايات التنمر. في حين كان التنمر يرتبط بمكان معين كالمدرسة أو الحارة، أصبح الجيل التالي على اتصال دائم مع المتنمرين، خصوصا اللي يتعرضون لهم في مواقع التواصل الاجتماعي. التنمر الإلكتروني قد يكون مجهول، الشخص المتنمر مجهول الهوية بالنسبة للمتنمر عليه. سرعة الانتشار التنمر أو الجمل التي يراد بها الإيذاء ممكن تكون أسرع. فالتنمر الإلكتروني ليس مقيدا بالزمان أو المكان، يمكن لأشخاص متعددين مشاهدته وحضوره في نفس الوقت. ومما يزيد الأمور تعقيدا هو أن الإنترنت ومن خلال وسائل التواصل الاجتماعي يمنح غطاء المجهولية للمتنمرين في استهداف ضحاياهم. فالصعوبة في معرفة الهوية قد يجعل التنمر الإلكتروني مؤلم بشكل مختلف عن التنمر الحقيقي. وحسب دراسة من نورتون سيكيورتي تقول أن 7 أعوام هو متوسط عمر الطفل الذي يتلقى أول هاتف متحرك في المملكة العربية السعودية، وهذا يعتبر الأعلى في العالم. الطفل في مقتبل عمره ليس مستعدا لاستقبال كم هائل من الشتائم والسخرية والتنمر. انستغرام وتويتر وسناب شات حددت عمر 13 سنة لإمكانية التسجيل، يوتيوب حدد عمر 18 سنة أو 13 مع مراقبة الوالدين. إذا كان طفلك يستخدم هذه المواقع فهو مسؤوليتك كمربي. هل كل نقد أو طقطقة أو نكتة تعتبر تنمر؟ حتى يعتبر التصرف تنمرا لابد أن يكون متعمد، وهو أن يكون الاعتداء اللفظي أو الجسدي وغيرها من أشكال التنمر متعمدة ومقصودة بغرض إغاظة الطرف الآخر، وأن يكون الاعتداء متكررا ليس لمرة أو مرتين أو 3. وأحيانا ينشر البعض ما لا ينشر ثم يشتكي من التنمر. الناس ما تفهمون، أنت اللي تفهم يعني، فبالتالي الناس المجتمع ما تنمر عليه، هو الذي يتنمر على المجتمع، لأن عنده شوية أفكار يعني خارجة عن إطار المجتمع، وبالتالي بدل ما يناقشهم فيها مناقشة يتنمر عليهم. من آثار التنمر على الناس أنه يضعهم في حالة من الخوف والتوجس من القيام بأبسط المهام مثل الذهاب للمدرسة أو حتى الخروج من المنزل. قد تصل إلى الاكتئاب والتفكير بالموت أو الانتحار. إذا كان ضعيف فهو يصبر حتى يصل إلى نقطة القوة، ثم يستعمل هذه القوة ضد خصومه، أو أنه ينفجر في لحظة من اللحظات على أمور تافهة ويحاسب على أنه على أمور تافهة. والقضية ما هي بقضية أنه أمور تافهة، لا، القضية أن هناك مجموعة كبيرة من التراكمات هي كما يقال في المثل العربي القشة التي قصمت ظهر البعير. يمكن الحد من التنمر عن طريق تعليم الأطفال المهارات الاجتماعية للتفاعل الناجح مع العالم. عندك قابلية أنك ضعيف وأنك مسكين وأنك كذا، وبالتالي يتنمر عليك. خليك قوي، اعرف أن الحياة فيها جزء من الحياة صراع، ولا بد أن تواجه هذا المصير. لكن كيف نكون مهيئين للتعامل مع بعض الناس المزعجين في الإنترنت، خاصة وهم يستطيعون أن يكونوا على اتصال دائم بضحاياهم؟ هذه الخطوات ممكن تساعدك للتعامل مع المتنمرين على الإنترنت. أولاً، عدم الرد والتجاهل. ثانياً، قم بحظر المتنمر. ثالثاً، في حال تكرر التنمر قم بحفظ وثائق وردود المتنمرين.
رابعاً، قم بإرسال بلاغات على المستخدمين من موقع التواصل نفسه. خامساً، في حال لم يتوقف التنمر يجب إبلاغ السلطات المسؤولة والعودة لقوانين البلد فيما يتعلق بالتعامل مع التنمر الإلكتروني. الإنترنت يعتبر شيء حديث في تاريخ البشرية، سهل حياتنا كثير، وكل مشكلة لها تطبيق أو موقع يحلها، لكن ما في شيء كامل. ظهرت آثار سلبية للإنترنت ومنها التنمر الإلكتروني، ومع ذلك لنتذكر أن التنمر الإلكتروني ليس الحالة الدائمة في تواصلنا من خلال الإنترنت. القوالب السلبية قد تنتشر بسرعة نظراً لدوافع الفضول، ولكن هذا لا يعني أن ندعها تشكل رؤيتنا للواقع. فلا يزال الخير والنية الحسنة جزءاً أساسياً من طريقة تواصلنا. لا تنسى أن التصدي للتنمر يبدأ منك أنت عزيزي المستخدم، عندما تعرض عن المشاركة في أي هاشتاج أو حملة تنمرية. وقبل أن تتنمر تذكر: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. سلامتك.